السلام عليكم. وليش من يلق؟ يلس عادة يلس. ايه كيف حالك؟ نعمين بعد. السلام عليكم، صباح الخير. على اساس ان صلاح بن القطع عدال اللفتي تريانا، والله ولا تريانا. استعيل ما شاء الله عليه. صلاح ليش ما تريتنا؟ ليش كل مستعيل؟ بس انا ما اتاخر حبيبي. استعيلت. تترياني حبيبي. ايه يلا نسير؟ لا نتمشى حبيبي. وين تبغانا نسير؟ ناخذ فنايل وبعد بس. عشاء ما تبغي؟ لا بالليل كذا، بالليل بس ان شاء الله. صلاح معزري بيشرب coffee في اللوبي. يلا انت تبغى تروح حق دكتور؟ ايه. دكتور ما شو؟ بخير ضروسك حبيبي ما فيها شيء. خبرنا وين؟ ايوه. الحين نحن بنصير ناخذ فانيل، هاي فانيله بنصير حق دكتور مرة واحدة. شو بتقول حق الدكتور هذا؟ دكتور؟ ايه شو بتقول له؟ هايوس. بتقول له ضروسك؟ شوية. صلاح شو تبغى تشتري؟ هديه دنده. تشتري شنطه حق خديه بس. وبعد؟ ساعة. وساعة وبعد؟ ده ساعة هني في بانكوك كل التقليد ما في زين. لا شاي شاي شاي. بتشتري لها شاي يعني ساعة خلاص؟ خلي يولي؟ لا تاني شاي. مرة ثانية ناخذ ساعة. ايه. المرة هاي ناخذ شنطة وناخذ شاي. شاي. ايوه ان شاء الله حبيبي. بس شغل. حق الشغل. ايه. علي انت اللي اخذتهم ده؟ سكر. تاكل السكر كده على طول؟ حصان انت حصان؟ حلوة. اجري بالسبع. وابتدى المشوار. هذا طريق الطروق يعني كل يوم، كل يوم هالطروقه. وهذا الباب مظهرنا كل يوم. العالم شو متروس ما طيار وايد. شو نحن الحين وين واجهين صلاح؟ بعد ناس متروس. اليوم كله مشي عادة، علر ودرناه الجسر هذا المعلق اللي تحيدونه اللي نمشي عليه كل يوم ودرناه. اليوم مشيتنا كلها في الارض وين يمشون البوادر. والله ما بمسافه بسيطة تقريبا 2 كيلو فتشي يعني لين وين المكان اللي احنا سايرين. وطلع هاك شاوش الحر. ها. صلاح تعبان؟ شوي ما بتعبان؟ لا انزين ها شوي شوي كم راس مالك؟ ابوي البطل الحين دخلناه. نعم توكينج ويلغناها. ها صلاح okay؟ ما في problem؟ No. No ما شاء الله عليك يا صلاح. No؟ الحين بس كل يوم يقولوا افتح ثمك سكر ثمك، سكر ثمك افتحه، كله بالجلبي. افتح حلجك صلاح، ايوه بالقوة. صلاح لا تشرب الماي، زين؟ لا تشربه. بعد الدكتور يقول لك okay؟ Okay، he said I'm okay. Thank you. صلاح ارفع ايدك حبيبي. ارفع ايدك. ايوه فوق هنا حتى فوق. ايوه الثاني بعد، الثانية. ايوه رقم 1. خلصوا شكرا. لا انت قول thank you. Thank you. بعد مرة صلاح؟ بس. بعد مرة اخر مرة. سوي ضروسك. لا سكر ثمك عادة. سوي cheese. خير. عيب حبيبي. سوي cheese. يلا قم انت الحين. عطها صراحة. صلاح نحن ما بنبطي ها؟ بننظف البخار القديم هذا اللي عنده وبني. ابتدوا عادة الحين في علي، تحيدون عادة علي ما شاء الله. بخار قديم داثر من سنة دقيانوس، ما حد قال لك كم الخباء. يا غير ابوي حد مود نجربه في صفريه مكملة 3 سنين وغادي الريحة وها فريج. الله يكون في عونك يا الدكتور. علي قولهم افتح فمك سكر فمك خلي يسمعون بك تحرونك ما تعرف تتكلم ترى الصلاة. He can speak دكتور. بسم الله شيء هدوء، مغاطي بيبسي، قواطي معفصات، قواطي مال سانتوب قدام. الله يكون في عونك يا دكتور. الحوي عود ابوي، الجماعة هايل ابوي حويهم عود، يميع ورق اللوز والكشرة والليحان، كم بتنظف؟ خير الدكتور يته ابوي ضربة الشرات الصفراء. You feel dizzy دكتور؟ يا رجل خف علينا. No صح ها؟ ادري بك، الله يكون في عونك. خلاص؟ تمام. بس عاوز في حاجة ثانية؟ مناخيري تصغر شوية وداني صغرها، تجميلات بس. ان شاء الله إن شاء الله، تشطيب بقى، ان شاء الله، تشطيب. ان شاء الله. ادفع فلوس فلوس، قولها thank you. لا thank you حبيبي، thank you. صلاح صد جاي، ها شوف صورة حلوة. يلا بعد شي مرة ثانية، شي بسرعة عادة. جاي صلاح. خطفنا عدال سيام سنتر وشاف المكان مال الامسات مسوي له ضفوره وريوله وين صبغوا له راسه، قال بيخطف يسلم عليهن وبنمشي. ها ايه سوي السلام. ها صلاح حكي، ها حكي ربيعك. Okay يلا نسير. شوف شوف انت وين الحين؟ ها على ورا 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 علي ورا صلاح لا تساعد. يا سلام صلوحه. صلاح هذا حبيبي شمام. شوف هذا ها شمام، عصير شمام. لا عصير شمام. Okay صلاح number 1. صلاح number 1 ولا شو؟ صلاح خلاص؟ حرامي. وين شبيته؟ علي شو؟ كويس. لا اشوف. لا واضح. لا اخر صف. كم؟ 3 8 7 5 2. مرة ثانية. 3 6 7 5. بسم الله الرحمن. الرجل الآلي. ها؟ ايه علي، ايه رايك؟ تمام. ماشي؟ ربنا يخليك لنا يا عم خالد. 100 100؟ 100 100. ها صلاح مظبوط؟ تبقى واحدة؟ يا سلام، شو وجهك وجهك؟ اشوف. يا سلام، زين؟ مظبوط؟ مظبوط. اشكر فنك. كم وحدة تبغي صلاح منهن؟ 10. 10 قول لي. ما شاء الله صلاح انت طماع. بس 4. لا يا حبيبي 4. Okay؟ ايه مظبوط؟ واحد هذا كل حقك انت حبيبي. هذا هذا اقول شوف. قولها please. Please. How much؟ مجاز. Discount. كم؟ ايه حبيبي. حبيبي. اشكر فنك. كم فلوس؟ How much the last price؟ 250. 250 صراحة تقول. Yeah. خلي discount. كم؟ قولها please. Please يابا please. Please. قولها بتروحين النار. حزام. ما سويتي discount تروحين النار. كم؟ تفاهم وياها؟ اي please يابا. تفاهم معها صلاح اخر شيء. اي please. No, this one last price lah. Okay؟ Okay اي. No. زاغت منك صلوح. يلا صلاح. ها 1 عد. 2 3 Okay مظبوط؟ ايه. Yeah. Thank you صلاح. صعب. Thank you. Thank you. Yes, him come my shop is two time. Yeah, when صلاح تقول لك شافك كل عام جايينها وديتين. ايه Yeah, two time come Thailand. Good luck today. ايه. Yes. قولها you love me؟ مجاز. You love Love me؟ me? ايه. Yeah, no. Why? You I love you تقول لك. زين. You love him؟ I love you. You love me? Okay. Okay. كم color how many color he have؟ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. صلاح okay 7؟ 7. 7. Okay? Okay, but this is the same, the old one. He have this one. No need for this one. This one. Okay, take it. Different color. خلاص, Change, different. change color. Okay. How many? How much? 300 each. 300 baht. Yeah. 250 قولها. ไม่ได้ cannot. No. I give you last time I صراحة اخر شيء. ما يخلص. 200 300 baht. ما شي فايده صراحه، قول اخر شيء. ما يخلص. Okay, 300. ها خلاص okay صلاح؟ يلا اعطها فلوس عاده. اعطها فلوس؟ وين؟ ما عندك فلوس؟ بس الا قرقعه شي. الحرمه. 1 حسب عاده صلاح. 2 2 ايه 3 10 7 4 4 صلاح. آه. وين بخشيش؟ وانت انا شي خصني؟ وين خسرنا؟ يا سعد دارك انت تدور فلوس بخشيش. You have tip for me? قلت له يوم صلى. ايوه. لا حبيبي، يقولون نعيما حق المتحلج. هذا ابوي ما كان متحلج، كان يصلي. اللي يصلي شو يقولون له؟ ولا حاجة. نصير نتعشى؟ ليه بس يعني بتعشى؟ تبغى عشاء ولا لا؟ ايه. شو تبى؟ فلوس. شو؟ فلوس. مكبوس. إيه. مكبوس.